السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايره مع الصحيحه؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو ديالي بخير وعلى خير وان شاء الله بالصحه والسلامه وطول العمر. خوتي ما تنساونيش بالبارطاج، واللي دخل دير لي البصيمه ديالو يبرك على الجرس، ومرحبا والف مرحبا. وشكرا لخوتي اللي دخلوا عندي جداد، شكرا لهم بزاف بزاف، الله يسهل عليهم الله يحفظهم. اليوم ان شاء الله اخوتي غنوريكم الطريقه ديال الحامض. كما تتشوفوا طرقات الحامض، غادي نوريكم الطريقه ديالي ندير كيفاش نرقدوا الحامض ان شاء الله يا ربي لو بقى العمر. عندنا الحامض كل واحد على القياس ديالو. القياس اخوتي ديالكم غتشدوا الحامض توصلوه وتمسحوه ولا تخليوه تقريبا شي ليله ولا نهار تيتسقطر من الماء. مسحوه مزيان من الماء. اليوم نوريكم الطريقه ديالو كيفاش نرقدوا. وهانتوما معايا خوتي. دابا جبت هاد الطبسيل وعندي الملحه درتها في هاد الطبسيل، وعندي خوتي باطه خاويه وتكون مغسوله وناشفه ما فيهاش الماء، حيت هاد الحامض اخوتي نتوما تشوفوا الطريقه معايا نديرو بلا ما بلا حتى شي حاجه بالملحه. دابا هذا هو الحامض ديالنا كما تتشوفوا، نتمنى يكون واضح لكم. ديال الملحه سمحوا لي صوتي مبحبح. هذه هي الحامض اخوتي، غنبقى نقطعها على هاد الطبسيل بحال هكا بهاد الطريقه. حيد لها هاد النباته نقسمها بحال هكا اخوتي على 4. تبعوا معايا اخوتي الطريقه مزيان، شوفوها باش تفهموا كيفاش الطريقه كيفاش رقدت الحامض. غنفتحها هكا نقسمها على 4 ونعمرها بالملحه. نعمرها مزيان بالملحه. هانتوما نتمنى يكون واضح لكم بحال هكا، ونطلقها في هاد سميتو عليه فهاد الطاسه ديال الحامض. كاين اللي عنده القرايد الدجاج يديرهم في الدجاج، اللي عنده البلاستيك يديرو في البلاستيك، ماشي مشكل. هانتوما كما تتشوفوا نقطعوا الحامض ونعمرو مزيان. علاش درت انا هاد الطبيسيل؟ باش من نعمر وطاحت لي الملحه نولي نهزها ونولي نطلقها هنايا. نطلقها في هاد القرعه. هاد الحامض راه تيجي خوتي زوين وتيبقى ما تيخسر ما والو. الوقت اللي بغيتي تستعمليه تهزي الحامض ديالك، تهزي القياس اللي غيكفاك وتولي تسدي الباطه كما تتشوفوا. نستفهم هكايا باش تقدني القرعه. الحامض راه دابا تبارك الله وقته موجود دابا، علاش لا ما نستغلوش هاد الوقت ديال الحامض ونرقدوه. الوقت اللي يكون غالي يكون عندنا في الدار. حاجه دائما في الدار راه دخلوا فيه خوتي الملحه مزيان هكا. واخا تبركي عليه هاد الحامض هكا في هاد الباطه راه ماشي مشكل. واخا تبركي عليه وحده على وحده ماشي مشكل، على والو. بقاو متبعين اخوتي بهاد الطريقه، ونتمنى تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ونتمنى خوتنا وخواتاتنا اللي داخلين معنا تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يجازيهم بخير.
الله يسهل عليهم. واللي شاف الفيديو ديالي بارطاجي مع الخوت والحباب. الله يحفظكم اخوتي، عاونونا الله يعاونكم بالخير، الله يعاونكم بالخير والتيسير يا ربي. انا بقى اخوتي بهذه الطريقه نستف الحامض ديالي كما تشوفوا، نستف وحده على وحده. وسميتو عليه الملحه، تحاولوا تكون الملحه الرطبه باش تدخل لكم مزيان الملحه. هاد الملحه الرطبه زعما ما تتعذبش ويترقد اخوتي. بهاد الطريقه راه تينفع، تلقاه في الدار موجود احسن من تشريه من شي بلاصه نيت ما تعرف شنو. احسن الحاجه ديال الدار تكون زوينه وتطيح رخيصه اصلا. حاجه ديال الدار من يمشي يتقدى ومن يلقاو الحامض رخيص يشريوه خوتي. شريو الحامض ورقدوه وخليوه في الدار ينفعكم وتلقاوه قريب ليكم وكلشي. شحال من حاجه تنخرجوا ليها وتنتقداو، شحال من حاجه تنساو. ونتمنى تعجبكم الطريقه ديالي د الحامض هذا خوتي. راه ما تيخسر ما والو، تيولي تبارك الله ما شاء الله طايب على حق وطريقه. من عندكم نتوما تديروا هاد سبحان عندكم نتوما تتعبروا هاد الحامض، نتوما تتبركوا عليه مزيان، هو غادي يزيد يهبط، هاد الحامض حتى هو تيطيب، هو تيطرخى شويه. تنقسمو حنا هكا باش تدخل فيه الملحه كامله ويشرب هو هذيك الملحه كامله. الملحه كامله تخافوا منها، عمروه بالملحه باش تيجي زوين. هانتوما كما تشوفوا ان شاء الله هاد الحامض اللي عندنا غادي يكفانا كامل في هاد الباطه. انا حيت جابوا لي مول الدار لقيتو جاب لي بزاف، اصلا انا كنت قايلها له قلت له جيب لي لقيت الحامض، تلقى الحامض رخيص جيبوا لي بغيتو رقدو. داكشي اللي دار من لقاه قدامه ما تقداه مع الخضره اللي جابو. ايوا دابا انا ندير معكم نتوما تشوفوا. كاين الناس اللي عارفين الطريقه وكاين الناس اللي ما عارفينش. انا براسي شحال من حاجه تنشوفها تنستافد منها. الحمد لله اللي راسو صغير راه اصلا يستافد من شحال من حاجه، علاش لا. وشكرا لخوتنا وخواتاتنا اللي تبعونا، شكرا لهم بزاف بزاف. الله يحفظهم الله يسهل عليهم. هانتوما خوتي انا راه بالعاني بغيت نخلي الفيديو دايز باش تشوفوا خوتي الطريقه كامله قدامكم. شوف الطريقه كامله قدامكم. شوف الطبسي راه كان عامر بالملحه وبقات فيه صافي تسالى، جاني مع الحامض هو هذاك. هانتوما يا خوتي وخواتاتي امهات ديالنا اللي كبر منا، هانتوما كما تشوفوا هذه هي الباطه ديالنا. شو تبارك الله راه كبيره عمرتها. وهانتوما معايا خوتي، هانتوما خوتي هذيك شويه الملحه اللي بقى زدتو عليها من فوق الباطه. ودابا غنديرو لها، دابا ما نحلوهاش من مره تطيب.
انا تنخليها تقريبا شي شهرين هكا باش طيب مزيان. دابا خوتي راني زعما راني جالسه نوريكم الميكا. الساعه الميكا دايرها هنا ما تتبانش حدايا. دابا غنشد هاد الميكا هادي ندير لها بحال هكا على الفم ديال القرعه باش ما تدخل لها لا هوا ولا والو، واخا القفاله ديالها هانتوما. وزيرها مزيان هانتوما. ومن تدوز نهار ولا يومين شده ثاني ندير لك بحال هكا هاد الملحه راه كامله غتذوب وغتولي ما هي والحامض، ونبقى نقلبها ندير لك بحال هكا. بس تقريبا شي ندوز يومين ولا 3 ايام نخليها هكا شي نهار ولا يومين ثاني، نولي نقلبها ثاني هكا صافي. ونخليها ترقد حتى طيب. ونطيب هذيك الساعه دابا ان شاء الله نشاركها معكم ان شاء الله في شي حاجه، في الطياب، في الدجاج، في شي حاجه. ونقول لكم هذه نوريها لكم، نقول لكم هذه هي القرعه اللي رقدت معكم. ونتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، وما تنساونيش بالبارطاج ديالكم الله يحفظكم، ما تنساونيش بالبصيمه. وشكرا لكم اخوتي. هذا هو الفيديو ديالنا. يلا بالسلامه عليكم، الله يسهل عليكم، الله يوفقكم. بسلامه.